النيين. والان سنركز على الانطلاقه الخاصه بتفاصيل هذه المقابله، يعني التشكيله ديال الطرفين. المنتخب الوطني المغربي بعزيمه كبيره، وليد الركراكي باقي اللاعبين عازمين على تحقيق مشاركه قويه جدا. وليد الركراكي الذي سبق وان كان هنا مساعدا وكان هنا حاضرا وكان هنا ايضا من الاسماء التي لها ايضا تاريخ في هذا الملعب، وايضا تابعناه في المقابله الاخيره اللي كانت بمدينه مراكش رفقه المدرب رشيد الطوسي. اليوم عمليه ديال التنفيذ داخل منطقه الجزاء، تاطير الكره لمسات اليد ديال المدافع وضربه جزاء. غنشوفوا هنا القرار ضربه جزاء. نعم، ضربه جزاء لصالح المنتخب الوطني المغربي. لمسه يد داخل منطقه الجزاء. الكره ديالو رجع للخلف، كيتقدم اشرف حكيمي ويضيع كره مشات مباشره الى خارج رقعه الملعب. على اي هي مع الانطلاقه ديال تفاصيل هذه المقابله كانت فرصه للمنتخب الوطني المغربي. لاحظوا حكيمي مشى الكره ديالو صوبها بقوه، حارث كيحافظ على الكره ديالو بالكعب. هنا تمريره في اتجاه عدلي، تمريره الوطني المغربي والمنتخب التنزاني. نقول بانه هنا من المباريات على سبيل الذكر اليوم امس قالوا في اتجاه زياش هذه تمريره اماميه، فرصه محاوله ومباشره التنزاني امام المنتخب الوطني المغربي. كره اماميه، هذه محاوله راسيه، تحضير على مستوى الخط الامامي، الانزال بهذا الشكل. مرابط كيحط الكره ديالو كيلعبها اماميا عدلي رجعت كره الوسط. شوفوا هنا الفرصه، ولكن في اخر المطاف كتجي المخالفه. هنا موفاتوس يصوب هذه الكره مباشره الى كمان. كره ملعوبه بناء على العمليه الهجوميه المغربيه. الحكم يقول مخالفه، تدخل كان من موريس مدرجات الملعب لتشجيع المنتخب الوطني المغربي. كل تغيير كل الجهه اليمنى الخط الامامي. هنا الانزال مباشره كتمشي الكره، تمريره داخل منطقه الجزاء، فرصه. نصيري ارتقى الكره ديالو، مشى الكره ديالو، قام بشي مطلوب. قليل من الحظ كان بامكانه انه يأطر الكره صوب المرمى. قليل من الحظ كان بامكانه انه يوضع الكره كاول هدف في الطريق المؤديه للمونديال. لاحظوا الابعاد المره جا يسرى في اتجاه نصير. عمليه ديال الاستلام كان الاسرع في خطف الكره موريس ابراهام. الحكم كيدخل كيمنح بطاقه صفراء لنصير مزراوي. عناصر المنتخب الوطني المغربي تؤمن على تفاصيل مستوى الشق الهجومي بحثا عن الحلول من الاطراف. بعيد بعض الشيء لحارث في اخر المطاف. هنالك يسرى المنتخب التنزاني انطلاقا عن طريق تشارلز لجلب لاعبي المنتخب الوطني المغربي المنطقه ديال من خلال المرتد من الجهه اليسرى، ولكن هنالك تغطيه دفاعيه. بطبيعه الحال نجم نتالق مع فريق دفاع الحسن الجديد ومصوبه. حكيم زياش كيرفع كره داخل منطقه الجزاء، البحث عن الوطني المغربي لعب سابقا مع فريق تولوز رزوم سيمبا. زياش تصويبه، هدف اول للمنتخب الوطني المغربي. هدف بشكل ممتاز، هدف بشكل رائع، انطلاقه ممتازه، احسن بدايه في مشوار مؤهل كاس العالم. تصويبه لا تبسط ولا ترد بهذا الشكل بهذه الطريقه. تهزيم الحارس كويسي كواوا. لاحظوا يعني من نصف الملعب بواحد معنويات كبيره وبثقه في النفس، صوب الصويبه مباشره. اقدام اللاعب حكيم زياش اللي وضع الكره في المرمى معلنا عن سنه. لاحظوا ان الكره من جديد مغربيه وحاول بلال خنس. عنده تصريحات سابقه وقال على انه يمني نفسه بان يكون الافريقيه وحتى على المستوى العالمي انها تلعب ندي. عنده بطاقه صفراء. يرجع كره، كترجع كره مره اخرى، فرصه من جديد، تمريره عمليه ديال المراوغه. هناك سقوط لاعبين اثنين وامام انظار الحكم المساعد الذي يعلن عن مخالفه مغربيه مع بطاقه صفراء هي الثانيه للمنتخب التنزاني. هذا ينفذ، يرفع دي كره داخل منطقه الجزاء بالمحاذاه. وجدين صعوبه التنزانيين امام القوه التي يفرضها المنتخب الوطني المغربي على مستوى رقعه الميدان من خلال المحاولات ومن خلال البحث عن ممتازه. فرصه ديال هدف ثاني للمنتخب الوطني، ولكن الحكم عنده راي اخر. غنشوفوا الطريقه. كره جميله داخل منطقه الجزاء،
راسيه ديال النصيري خلات الحارس انه ما يكملش المتابعه ديال الكره، وبالتالي لاحظوا مشى الحارس مهميه لفرق كثيره وطنيا وخارج الوطن. المنتخب الاولمبي اللي مشارك واللي مقدم ايضا مباريات قويه. امتاز من حارث المراوغه داخل منطقه الجزاء، بحث عن التصويب عن تمرير، وفي اخر المطاف هنالك تغطيه من الدفاع وكانت جيده، كان بالامكان مرور، اختار المراوغه في المكان المناسب. راسيه من جديد، فرصه الانسان من جانب كضيع هي اللي خدات الاسبقيه والاحقيه من مزراوي. غانم سيس، حكيمي اشرف، تمريره داخل منطقه الجزاء ولكن بعيد. حكيمي محاوله ديالو الوصول للكره الماضيه، كاين خطا واضح، الخطا ومخالفه للمنتخب الوطني المغربي. سقوط المرمى، اشرف حكيمي، سعيد صويبه يذكرنا بالكاس الامم الافريقيه، المشاركه ديالو اللي كانت جيده خاصه على مستوى التصويب من الكرات الثابته. اشرف حكيمي، عادت الكره من جديد لتكون مغربيه، تحضير على مستوى الشق الهجومي في المسانده الهجوميه، تمريره جانب الانسلال. الحكم يقول وصل اللعب، كره في اتجاه اللاعب حاشي نوغا ضائعه، تدخل يقول الحكم لصالح بلال الخلوص. دخول داخل منطقه الجزاء، محاوله، فرصه، وهدف للمنتخب الوطني المغربي، هدف للمنتخب الوطني المغربي. التموضع جيد على مستوى رقعه الملعب، وبالتالي كيجي هدف بهذا الشكل صراحه نصيري في المكان المناسب لاتمام الكره الماضيه. كره جانبيه داخل منطقه الجزاء، اللاعبين ديال المنتخب التنزانيين يعني ما توقعوش الكره غتمشي بهذا الشكل بهذه الطريقه هذه، ياتي هدف بهذا الشكل بهذه الطريقه هذه. تغطيه دفاعيه لم تكن بالمره جيده من المنتخب التنزاني، ولكن كان تموضع مثالي لعناصر المنتخب الوطني المغربي. فرصه ديال الهدف الثالث، صويبه لا تزال مستمره ديال العمليه الراسيه وكره الهدف، فرصه المنتخب الوطني المغربي اللي كان قريب من وضع الكره في الهدف الثالث. ونشوفوا القرار ديال الحكم على ان الكره الاماميه للمنتخب الوطني المغربي كان بامكانها ان تكون في الشباك. هناك سقوط، نتمناو ما تكونش اصابه ملعب، الشيء اللي كيخليهم انهم يكونوا سباقين الكرات، وتصطدم الجدار، تعود مره اخرى تغطيه بهذا الشكل وضائعه من جديد مغربيه، محاوله للانسلاك، لكن هنالك تغطيه كترجع من جديد تنزانيا.